Bonjour tout le monde. Donc, dans cette vidéo, je vais vous présenter le chapitre qui s'intitule Réaction chimique, bilan de matière. D'abord, toujours, le bilan de matière d'un système chimique. Je commence par l'avancement d'une réaction chimique. Donc, je vais voir l'avancement. L'avancement, كنرمزوا له ب X، نوت X exprimé مول. الوحدة ديالو هي المول. إذا انطلاقا من هذه الوحدة فهاد X عبارة عن ماذا؟ عبارة أو باردون، هذا l'avancement فهو كمية مادة. Qu'installe est utilisé pour suivre les quantités de matière de réactivité produits au cours d'une transformation chimique. إذا هذا l'avancement كنستعملوه لتتبع كمية المادة ديال المتفاعلات وديال النواتج خلال تحول كيميائي. كنرمزوا له ب X، الوحدة ديالو هي المول. L'avancement est nul à l'état initial et croît au cours de la transformation jusqu'à atteindre une valeur maximale كنرمزوا لها ب X max à l'état final. دونك هنا في البداية ديال التفاعل، يعني قبل ما يديماري التفاعل في البداية، فالتفاعل لافونسمون كيكون كيساوي صفر، التقدم كيساوي صفر. هذه في الحالة البدئية. خلال التحول هذاك لافونسمون كيتم غادي وكيتزاد، وفي الحالة النهائية كنرمزوا له ب X max، يعني كيوصل واحد القيمة قصوى نرمزوا لها ب X max. إذا X max كيكون هو التقدم ديال الحالة النهائية، التقدم ديال الحالة البدئية كيكون كيساوي صفر، وخلال التفاعل كنرمزوا له ب إكس. دونك هنا غنشرحوا شنو هو بعدا باش تفهموا شنو هو لافونسمون. دونك كور دو سيت الا خدينا هاد الترانسفورماسيون هادي سي بلس دو اج بلس دون سي دو بلس بلس دو اج. دونك خلال هاد التفاعل سيل سو فورم اكس مول دو سي دو بلس دو اكس مول دو اج. هنا لاحظتوا خدمت بهاد المعاملات، معامل التناسب ديال هذا كيساوي واحد، معامل التناسب ديال هاد اج هو جوج. الا تكون لي اكس مول ديال سي دو بلس و دو اكس مول ديال اج، فهذا ناتج عن ماذا؟ عن اختفاء اكس مول ديال سي يو، معامل التناسب واحد. اذا كنضرب في واحد، واحد في اكس هي اكس مول، واختفاء دو اكس مول ديال اج بلس. اذا لا تكونت لي اكس، يعني خديت المعامل وضرب معامل ديال كل نوع من هاد انواع الناتجه، يعني واحد في اكس هي اكس، يعني تكون لي اكس ديال سي دو بلس، ودرت جوج في اكس يعني تكونوا لي دو اكس ديال هاد اج، فهذا ناتج عن ماذا؟ ناتج عن اختفاء اكس مول ديال سي يو. واحد في اكس هي اكس مول ديال سي يو، زائد اثنان في اكس هي دو اكس ديال اج، يعني اختفت لي اكس مول ديال سي يو، واختفت لي دو اكس مول ديال اج بلس، باش يكونوا لي اكس مول ديال سي دو بلس و دو اكس مول ديال ا جي. نشوفوا دابا طابلو d'avancement. Donc, pour suivre l'évolution des quantités de matière de réactivité des produits au cours de la transformation, on réalise un tableau d'avancement qui indique le bilan de matière à l'état initial, à l'état intermédiaire et à l'état final. Donc, باش نتبعوا واحد يعني التطور ديال كمية المادة ديال لي رياكتيف لي برودوي، كنديروا واحد الطابلو كنسموه طابلو دافونسمون، بالعربية الجدول الوصفي، اللي كنحددوا فيه الحالة البدئية والحالة أو خلال التحول والحالة النهائية. باش تفهموا أكثر، nous prenons un exemple de la réaction entre une mole de cuivre et une mole des ions d'argent Ag+. إذا التفاعل اللي شفنا قبل، يعني غيكون عندي تفاعل بين Cu Ag+، كمية المادة ديال Cu البدئية هي مول واحد، وكمية المادة ديال Ag+ هي مول واحد. إذا الطابلو دافونسمون هذا هو الشكل ديالو، هذاك خاصكم تحفظوه بهذه الطريقة. إذا كنكتبوا ليكواسيون شيميك، هنا خاصنا هنا نكتب ليكواسيون شيميك. هنا كتكون عندي ليطا دو سيستيم، يعني ليطا انيسيال او كور دو ترانسفورماسيون اي ليطا فينال، وهنا كندير لافونسمون، وهنا كندير لي كونتيتي دو ماتيير. إلا لاحظتوا هنا قسمت للربعة، علاش؟ لأن عندي دو رياكتيف اي دو برودوي. دونك إلا خديت ليكواسيون ديالي هي هادي، دونك عندي واحد جوج ثلاثة أربعة، إذا كنقسم هنا الربعة ديال لي كولون، هذا خاص بهذا، وهذا الكولون ديال هاد اج بلس، هذا الكولون هذا ديال سي دو بلس، وهذا الكولون هذا ديال اجي. كانوا عندي مثلا ثلاثة ديال المتفاعلات، كيخصني هنا ندير كولون ديال المتفاعل الأول، كولون ديال المتفاعل الثاني، كولون ديال المتفاعل الثالث، وكنزيد الكولونات ديال النواتج. صافي. دونك نبداو نعمروا هاد الجدول. دونك في البداية ديال التفاعل لافونسمون كيكون كيساوي صفر، قلنا ليطا انيسيال لافونسمون تيكال زيرو.
دونك شحال كمية المادة ديال السي او في البداية عند بداية التجربة؟ قلنا هي 1 مول. شحال كمية المادة ديال ار جي بلس؟ حتى هي 1 مول. في ليطا انيسيال شحال كمية المادة ديال سي دو بلس؟ هنا في الحال في البداية ديال التفاعل كمية المادة كتساوي صفر. نفس الشيء بالنسبة لار جي، كمية المادة ديال كتساوي صفر. هنا يعني في ليطا انيسيال باقي التفاعل ما بداش ما انطلقش. مفهوم؟ دابا نشوفو او كور دو لا ترانسفورماسيون. دونك لافونسمون كنرمزو ليه باكس. شحال كتساوي كمية المادة ديال سي او؟ اذا كمية المادة ديال سي او كتساوي 1 - اكس. واحد يعني هاد الكمية المادة البدئية هادي كان عندي هنا واحد، كندير واحد ناقص اكس ناقص معامل التناسب في اكس. ها كيساوي معامل التناسب هنا واحد، اذا واحد في اكس هي اكس، اذا هي واحد ناقص اكس. شحال كتساوي كمية المادة ديال ار جي بلس؟ اذا شحال كمية المادة البدئية في الاول استعملنا واحد، اذا كندير واحد ناقص معامل التناسب في اكس. شحال كيساوي معامل التناسب؟ 2. اذا هي واحد كمية المادة الأصلية البدئية باردون، واحد ناقص معامل التناسب 2 فوا لافونسمون. اذا هي واحد ناقص 2 اكس. اذا هاد واحد شنو هي؟ راه هي هاد كمية المادة البدئية، وهاد واحد شنو هي؟ هي كمية المادة البدئية، وهاد اكس راه هو لافونسمون، وهاد العدد اللي كنزيد حدا اكس هو معامل التناسب. اذا هنا لاحظتوا ما زدت والو، علاش؟ لان معامل التناسب واحد، وهنا زدت جوج، علاش؟ لان معامل التناسب جوج. دابا نجو للنواتج. اش غيكون عندي هنا؟ هنا كيتكون ليا اكس ديال سي دو بلس، هنا معامل التناسب شحال كيساوي؟ واحد. اذا هنا ما كنزيد حداه والو. كنجو ل جي، اش غيكون شحال غتكون كمية المادة؟ غتكون هي 2 اكس. يعني كناخد لافونسمون ديالي ونضربه في معامل التناسب. اذا 2 في اكس كيعطيني 2 اكس. اذا هذه كور دو لا ترانسفورماسيون. دابا نشوفوا اليطا فينال. دونك اليطا فينال لافونسمون كيوصل لاقصى قيمه هي اكس ماكس. اش غتكون كتساوي كميه الماده ديال سي او؟ دونك هنا راه هو نفس هذه، غير فقط كنبدلو اكس باكس ماكس. اش غتولي عندي هنا؟ هي واحد ناقص اكس ماكس. بالنسبه لار جي غتكون هي واحد ناقص 2 اكس ماكس. بالنسبه للسي او غتكون هي اكس ماكس، و ار جي غتكون هي 2 اكس ماكس. اذا الفرق ما بين هاد السطر ديال الحاله الوسطيه او خلال التحول وهذه فقط هاد اكس كنبدلوها باكس ماكس صافي. اذا هنا كنديروا كميه الماده البدئيه ناقص معامل التناسب في الجدول في لافونسمون. اذا هذا هو الجدول الوصفي ديال هاد التفاعل هذا صافي. اذا هاد السطر الاخر هذا راه كيبين ليا او لا كيحدد ليا كميه الماده في الحاله النهائيه. دونك ها كميه الماده ديال سي دو بلس عند نهايه التفاعل، هذه كميه ماده ار جي بلس عند نهايه التفاعل، هذه كميه ماده سي دو بلس عند نهايه التفاعل، وهذه كميه ماده ار جي عند نهايه التفاعل. اذا هذا هو اللي كيحدد لي كميه الماده عند نهايه التفاعل اليطا فينال. دونك باش نعرف انا كميه الماده ديال سي او وديال ار جي بلس وديال سي دو بلس وديال ار جي، اش كيخصني؟ خصني نحدد هاد اكس ماكس هذا، ونحدد اكس ماكس باش نعرف شحال كميه الماده ديال سي او، وشحال كميه الماده ديال ار جي بلس، وشحال كميه الماده ديال سي دو بلس، وشحال كميه الماده ديال ار جي. داكوغ. دونك شوفوا كيفاش غنحددوا هاد اكس ماكس. دونك باش نحددوا اكس ماكس نتعرف اولا على شنو هو لو رياكتيف ليميتون. دونك لو رياكتيف ليميتون الا دي رياكتيف كي بروفوك لاغي دو لا رياكسيون. اذا المتفاعل المحيط هو احد المتفاعلات الذي يسبب توقف التفاعل الكيميائي. يعني عندما يختفي هذا المتفاعل كيتوقف ليا التفاعل الكيميائي. واضح؟ لو رياكتيف ليميتون، لو رياكتيف ليميتون هو المتفاعل اللي كيوقف ليا التفاعل الكيميائي، يعني هو اللي كيختفي الاول. اول متفاعل كيختفي نسميه المتفاعل المحيط. باش نحددوا هذا المتفاعل المحيط كنوضعوا جوج ديال الفرضيات. علاش وضعت هنا جوج ديال الفرضيات؟ لان عندي جوج متفاعل، عندي متفاعلين. الا كانوا عندي ثلاث متفاعلات غنوضع ثلاث فرضيات، كانوا عندي اربعه متفاعلات غنوضع اربعه فرضيات. بما ان عندي في هذا التفاعل ديالي اللي خدام عليه انا هو هذا، عندي المتفاعل الاول والمتفاعل الثاني، اذا هنا كنوضع الفرضيتين. اشنو هي الفرضيه الاولى؟ لو كويفر سي او اي لو رياكتيف ليميتون. كنفترض بان هذا هو لو رياكتيف ليميتون هو السي او. دونك الا كان هذا هو لو رياكتيف ليميتون يعني هو اللي كيختفي، دونك في النهايه ديال التفاعل شنو غتكون كتساوي كميه الماده؟ غتكون كتساوي صفر. يعني هاد واحد ناقص اكس ماكس تساوي صفر. داكوغ.
الفرضيه الاولى كنفترضوا بان هذا المتفاعل الاول هو لو رياكتيف ليميتو، يعني في الحاله النهائيه كميه الماده ديالو كتساوي صفر لانه كيختفي كليا، وبالتالي هذه غتكون كتساوي صفر. اذا ان فينال ديال سي او دو بلس اللي هي واحد ناقص اكس ماكس واحد، لان هذا ديال الفرضيه الاولى كنرمزوا ليه بواحد، تساوي صفر. اذا لا كانت هذه كتساوي صفر اش كتعطيني؟ كتعطيني بان اكس ماكس واحد تساوي واحد مول. اذا هذه كنجيب لها الطرف كتبقى لي اكس ماكس واحد تساوي واحد مول. اش هي الفرضيه الثانيه؟ الفرضيه الثانيه كنفترض بان هذا ار جي بلس راه هو المتفاعل المحيد. اذا لا كان هذا هو المتفاعل المحيد، اذا في نهايه التفاعل اليطا فينال هاد لا كونتيتي دو ماتيير غتكون كتساوي صفر. اذا ان فينال ديال ار جي بلس اتيكال اللي هي هذه واحد ناقص 2 اكس ماكس 2 تساوي صفر. على زدت هاد 2 لان هاد اكس ماكس ديال الفرضيه 2، هاد اكس ماكس ديال الفرضيه واحد، اذا كتساوي صفر. اذا لا بسطت هذه اش غادي نلقى؟ كنجيب هاد 2 اكس ماكس هنا غتولي لي واحد تساوي 2 اكس ماكس 2، يعني ان اكس ماكس 2 تساوي واحد على 2 اللي هي 0.5 مول. اذا هنا وضعت هاد الفرضيه بجوج، حدد جوج ديال اكس ماكس، اكس ماكس الاول واكس ماكس الثاني. اذا انتقل من هاد الفرضيات كنلقى تقدمين دو زافونسمون ماكسيمال، لافونسمون ماكسيمال 1 اي لافونسمون ماكسيمال 2. دونك هنا اين اللي غناخذ؟ واش هذا ولا هذا؟ هنا من هاد الفرضيه دو سي دو زيبوتيز لا سول ا فاليدي، يعني الفرضيه اللي خاصني ناكدها هي اللي كتعطيني واحد اكس ماكس صغير. اللي كتعطيني اكس ماكس الصغير فيهم راه هي الفرضيه الصحيحه. دونك الا جينا نشوفوا هنا اكس ماكس ديال الفرضيه الاولى واحد مول، اكس ماكس ديال الفرضيه الثانيه 0.5 مول. اذا الفرضيه الصحيحه هي ليبوتيز نيميرو 2. علاش؟ لان اكس ماكس ديالها صغر من اكس ماكس ديال هذه ان سي. دونك الا لقيت الاكس ماكس هو هذا، دونك اكس ماكس ديال هذا التفاعل شحال كيساوي؟ هو 0.5 مول، وبالتالي المتفاعل المحيط شكون هو؟ هو ار جي بلس. داكوغ. اذا لاحظتوا هنا المنهج كيفاش جايره بسيطه جدا. كنفترضوا المتفاعل الاول والمتفاعل المحيد لو رياكتيف ليميتون كنحدد اكس ماكس، ثم كنفترض بان المتفاعل الثاني هو لو رياكتيف ليميتون وكنحدد اكس ماكس، وكنقارن هاد لو دو اكس ماكس الصغير فيهم راه هو اللي كيعطيني اكس ماكس فغي ديال لا رياكسيون شيميك ديالي. ملي كنعرف لافونسمون ماكسيمال كنستنتج لو رياكتيف ليميتون. هاد لافونسمون ماكسيمال هو 0.5. شكون اللي عطاني هاد 0.5؟ هي هاد ليبوتيز اللي درنا فيها ا جي بلس هو لو رياكتيف ليميتون. دونك بالنسبه لهاد الرياكسيون اللي خدمت عليها انا اكس ماكس كتساوي 0.5 مول اي لو رياكتيف ليميتون راه هو ا جي بلس، يعني هذا هو اللي كيتقادا الاول، هذا ما كيتقاداش، كتبقى منه واحد الكميه بدون تفاعل. دابا ندوزو لو بيلون دو ماتيير، حصيله الماده. لو بيلون دو ماتيير est donné par la dernière ligne du tableau d'avancement après calcul de x max. يعني ملي كنحدد x max كنرجع للسطر الاخر ديال الطابلو دافونسمون وكنحدد به حصيله الماده. سوا دون نوتر كا، يعني السطر الاخر ملي كنقول السطر الاخر كنقصد به هذا. اذا انا حددت اكس ماكس لقيناه هي 0.5، دونك نجي نعوض هنا 0.5 هنا 0.5 هنا 0.5 هنا 0.5 هنا باش نلقى كميه الماده ديال كل نوع كيميائي عند الحاله النهائيه. دونك الا جينا ان فينال ديال سي دو بلس، يعني داك لا ديرنيير لين عندي فيه واحد موا اكس ماكس كتساوي واحد ناقص 0.5. علاش؟ لان اكس ماكس لقينا هو 0.5 كتساوي 0.5 مول. دونك انا غيبقى ليا 0.5 مول ديال سي او بدون تفاعل. ان فينال ديال ار جي بلس، يعني كميه الماده عند نهايه التفاعل غتكون هي واحد ناقص 2 اكس ماكس. من جبنا هذه من السطر الاخر ديال الطابلو دافونسمون، اذا هي واحد ناقص 2 في 0.5. 0.5 حددناها ب لي دو زيبوتيز، دونك لا عوض كنلقى 0 مول. دونك هذا راه هو المتفاعل المحيط، يعني راه اوتوماتيك غتكون كميه الماده ديالو في النهايه هي صفر لانه يختفي كليا. ان فينال ديال سي دو بلس، الا رجعت للطابلو دافونسمون ديالي كنلقى ان فينال ديال سي دو بلس هي اكس ماكس، ان فينال ديال ار جي هي 2 اكس ماكس. دونك اش غيكون عندي هنا؟ ان فينال ديال سي دو بلس هي اكس ماكس تساوي 0.5 مول. دونك فورماسيون يعني تكونت ليا 0.5 مول ديال سي دو بلس. جينا لار جي، دونك هنا غيتكونوا ليا 2
اكس ماكس هي 2.0.5 هي 1 مول، يعني تكون ليا 1 مول ديال اجي بلس. اذا هنا باش تفهموا شنو حاصله الماده، اذا راه بقى ليا 0.5 مول ديال السوء بدون تفاعل، اجي بلس راه اختفى كليا فهو متفاعل وحيد، تكونات ليا 0.5 مول ديال سي دو بلس وتكونات ليا 1 مول ديال اجي. دابا نشوفوا جينيراليزاسيون ديال الطابلو دافونسمون. يعني الا كان عندي واحد التفاعل كيلكونك فيه دو رياكتيف وكيتكون ليا دو برودوي، دونك هاد البنيه ديال هاد لو طابلو دافونسمون راه كنحافظ عليها دائما ما كنغيرهاش. هادي كتبقى هي ايطا انيسيال او كور دو لا ترانسفورماسيون، ايطا فينال كتبقى هي كنحفظها. لافونسمون هنا كيكون زيرو، اكس ماكس حتى هو كيبقى هو ما كيتغيرش. هنا كندير لي كونتي دو ماتيير اون مول حتى هي كتبقى هي. اش كيتغير ليا؟ كتغير ليا هاد ليكواسيون هادي. هنا كندير ليكواسيون ديالي اللي عندي في التمرين. دابا بصفه عامه اش كندير؟ اذا في البدايه كتكون عندي ان انيسيال ديال ا، وهنا ان انيسيال ديال بي. كندير كميه الماده ديال ا وكميه الماده ديال بي، كنحسبهم. كانوا معطييني راه كنوضحهم، ما كانوش معطييني راه كنحسبهم. شفتوا في الدرس ديال لا كونتي دو ماتيير كيفاش نحسب كميه الماده ديال الانواع الكيميائيه. في البدايه او بدايه او عند بدايه التفاعل اليطا انيسيال باقي ما تكونوش لي هادو، يعني كميه الماده ديال هذا كتساوي صفر وكميه الماده ديال هذا كتساوي صفر. دابا كور دو ترانسفورماسيون لافونسمون كنعطوه هو اكس. اش كندير؟ او ما هي كميه الماده ديال ا؟ هي كميه الماده البدئيه ان انيسيال دو ا ناقص ا اكس. هو هذا هو معامل التناسب ديال ا. كندير هذا معامل التناسب مضروب في لافونسمون. كان عندي واحد راه كندير واحد في اكس هي اكس، كتبقى ليا غير اكس هنا. كان عندي جوج راه كندير جوج، كان عندي ثلاثه كندير ثلاثه، انسي دو سويت. هنا كندير ان انيسيال ديال بي كميه الماده البدئيه ديال بي ناقص بي فوا اكس. شنو هو بي؟ هو معامل التناسب ديال بي. هنا كندير سي فوا اكس معامل التناسب ديال سي فوا لافونسمون. هنا كندير معامل التناسب ديال دي اللي هو دي فوا لافونسمون. اليطا فينال معامل لافونسمون كيكون هو لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس. دونك الفرق ما بين هذا وهنا كنبدل هاد اكس ب اكس ماكس وكيبقى عندي نفس الطريقه. هنا كندير اكس ماكس، هنا اكس ماكس ان دو سويت. دونك هذا هو يعني بحال هكا الحاله او بصفه عامه لو طابلو دافونسمون ديال واحد لا رياكسيون دي فيه دو رياكتيف وكيعطيني دو برودوي. كانوا عندي 3 ديال الرياكتيف كيخصني نزيد واحد الكولون هنا. كان عندي 3 ديال لي برودوي خاصني نزيد واحد الكولون اخر ديال هاد الناتج هذا انسو دو سويت. دونك هاد لو نومبر دو كولون اللي كاين عندي هنا عندي 1 2 3 4. علاش؟ لان عندي 1 2 3 4. كانوا 5 كيخصني ندير 5، كانوا 6 كندير 6 وهكذا. دابا ندوزو لكيلكو رومارك. دونك لا رومارك 1 la remarque 1, il faut prendre le temps d'écrire et d'équilibrer l'équation de la réaction. إذا أول حاجة خاصك توازن المعادلة، تكتب المعادلة مزيان وتوازنها، لأن إلا ما كتبتيش المعادلة مزيان وما وازنتيهاش فالطابلو دافونسمون غيكون خطأ. لو رياكتيف ليميتون ما غتلقاش هو هذاك، لو بيلون دو ماتيير غيمشي ليك، يعني تقريبا غيمشي لك واحد التمرين. دونك أول حاجة هو ليكواسيون شيميك تكتبها مزيان وتوازنها. الملاحظة الثانية certaines espèces chimiques peuvent être spectatrices ou bien indifférentes et elles n'apparaissent pas nécessairement dans l'équation de la réaction. Donc là كانوا عندي شيء أنواع كيميائية لا تشارك في التفاعل ماشي ضروري نديروها في المعادلة الكيميائية. هنا يستحسن تحيدها من المعادلة الكيميائية باش تسهل عليك الخدمة. Le tableau d'avancement peut être général de réaction à plus ou moins de 2 réactifs. هنا الطابلو دافونسمون كنشرح لكم راه ماشي ضروري، ماشي دائما كنديرو بور 2 رياكتيف، ممكن يكون عندي 3 رياكتيف 4 2 برودوي 3 برودوي ainsi de suite. Pour déterminer la valeur de x max et le réactif limitant il faut tant d'hypothèses que les deux réactifs. donc هنا باش نحددو لافونسمون ماكسيمال كيخصني عدد الفرضيات اللي كنوضع كيساوي عدد المتفاعلات. كان عندي متفاعلين راه كندير فرضيتين، كان عندي اكثر كندير اكثر. عدد الفرضيات كيساوي عدد المتفاعلات. اي الفرضيه اللي كتعطيني اصغر اكس ماكس هي الفرضيه الصحيحه واللي بها كنحدد المتفاعل الموحد وكنحدد اكس ماكس. Un mélange dite stoichiométrique, si les quantités initiales de réactifs sont dans les mêmes proportions que les coefficients stoichiométriques. Dans ce cas, les réactifs sont toutes limitants et sont complètement consommés à la fin de la réaction. Donc كنقول واحد الميلونج راه ستويكيومتريك الا كانوا كميه الماده ديال المتفاعلات متناسبه مع المعاملات التناسبيه ديال شاك برودوي.
باردون شاك رياكتيف. في هذه الحاله راه لي رياكتيف كاملين كيكونوا دي رياكتيف ليميتون وكيختفوا ليا كاملين في نفس الوقت. دونك ملي كيكون عندي واحد الميلونج ستيكيومتريك، دونك راه لي رياكتيف كاع لي رياكتيف راه سوسون دي رياكتيف ليميتون، وراه كلهم كيختفوا ليا عند نهايه التفاعل. Et merci de votre attention.